صباح الفل على الكل. النهارده هنشوف مع بعض صورة من صور التقدم التكنولوجي في الصين. فنادق كتير قوي في العالم ابتدت تستعمل الروبوتس عشان تقدم خدمة أفضل للنزلاء وبتكلفة أقل. لكن الجديد في الصين إن حتى الموتيلات الصغيرة خالص بتستعمل الروبوتس. بقت حاجة عادية خالص وانت ماشي في أي موتيل إنك تلاقي روبوت ماشي جنبك ومع العشاء بتاع النزيل، ويدخل الأسانسير لوحده، وأول ما يدخل تلاقي الدور اللي هو طالع فيه منور وبعدين الباب يفتح والروبوت يروح على الغرفة ويوصل الأوردر. مش بس كده، ده حتى في المولات بقت حاجة عادية إنك تلاقي روبوت جنبك بينظف الأرض. الصين عاوزة تبقى أولا عندها اكتفاء ذاتي في الروبوتات، وبعد كده تبقى أكبر مصنع للروبوتس على مستوى العالم. روبوت بالصيني يعني جيتشيران. لو عجبكم الفيديو متنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب وتقولوا لي رأيكم في الكومنتس.